السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة حصص دان. إذا كالعادة لدينا واحد التمرين ديال لي زوند ميكانيك. هذا التمرين هذا هو كان موضوع ديال أحد الامتحانات البكالوريا، وقررت أنني نديره معكم مع التصحيح. إذا نبدأ على بركة الله. La propagation des ondes est un phénomène naturel qui peut se produire dans certains milieux dans différentes conditions. L'étude d'une telle propagation peut engendrer des informations sur la nature des ondes, leurs caractéristiques et sur le milieu de propagation. La figure ci-dessous donne deux dispositifs 1 et 2 permettant d'étudier la propagation d'une onde à la surface de l'eau et la propagation du son dans l'air. هذا le son يعني الموجة الصوتية، وهنا موجة اللي فوق سطح الماء. اوكي، نشوفوا لي كيستيون اللي كاينين عندنا. اذا لي كيستيون اللي كاينين عندنا فوالا. السؤال الاول: quelle est la nature de l'onde mécanique produite respectivement par la source de ces deux dispositifs. اذا كيف كتشوفوا عندنا دو ديسبوزيتيف 1 و 2. دونك شنو هو لو تيب ديال لوند اللي كاين هنا وشنو هو لو تيب ديال لوند اللي كاين؟ راه لو تيب ديال لي زوند ديما ملي كيقول لك لو تيب ولا لا ناتور يعني حاجه جوج حوايج اللي كاينين، اما غتكون اون اوند ترانسفيرسال ولا اون اوند لونجيتودينال. في هذه الحاله هذه لا سيرفاس دو لو خصكم دائما هاد جوج يعني تكونوا حافظينهم. كاينه 4 ديال لي زوند اللي عندكم. كاينه ديال الموجه الصوتيه اللي هي اون لونجيتودينال، وكاين لو غوسور حتى هو لونجيتودينال، وكاينه لا كورد ولا سيرفاس دو لو هادو كيكونوا دي زوند ترانسفيرسال. اوكي، كيكونوا دي زوند ترانسفيرسال. اذا مباشره هذه ايتين اوند ترانسفيرسال وهذه ايتين اوند لونجيتودينال. pourquoi الا جينا ما نطلبوش منا تما لا جيستيفيكاسيون، ولكن الا كنطلبوها باسكو لوند لونجيتودينال كيكون عندنا لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون باراليل avec la direction de propagation. وهنا كيكون les deux directions sont perpendiculaires. اوكي، اذا مباشرة dispositif 1 غنجاوب مباشرة هنا. dispositif 1 onde transversale لأن المهم هو تكونوا عارفين الإجابة. dispositif 1 dispositif 2 كتكون عندنا onde longitudinale. Deuxième question, dans le dispositif 1 دابا غنخدموا غير على اللي فيه لو. اوكي، اللي كاين فيه لو. Dans le dispositif 1, un vibreur produit une onde progressive sinusoïdale de fréquence In1. Une étude expérimentale a permis d'obtenir le document A représentant l'élongation d'un point M de la surface de l'eau en fonction du temps. هنايا خداو فقط يعني واحد البارتي اللي كتبين لنا l'élongation ديال لو بوين M من هنا ملي بدات. دونك هنا زيرو لا سورس من هنا بدات. فوالا l'élongation du point M. Le document B représentant l'aspect de la surface de l'eau à un instant donné. هنا هذه التصويره ديال الماء كيفاش انتشر الماء يعني سطح الماء، الموجه فوق سطح الماء. السؤال 2-1: lequel des deux documents A et B montre une périodicité spatiale. كتعرفوا كاينه périodicité spatiale وكاينه temporelle. كتعرف فقط بناء على لاكس دي زابسيس يعني محور الافاصيل او المحور الافقي. الا كان فيه لو طون يعني temporel. هنايا ما داروش لكم لاكس ولكن داير لكم هنا واحد ليشيل فيه المتر يعني لا ديستانس. ملي تكون لا ديستانس يعني ان بيريوديسيتي سباسيال. دونك هنا لوكيل يعني ما قالش لك لا جيستيفيكاسيون. دونك مباشرة لو دوكيمون بي هو اللي فيه لا بيريوديسيتي سباسيال. السؤال الثاني 2-2: ديتيرميني لا فريكونس ان ان دو لوند. كيفاش غادي نلقى لا فريكونس؟ كاين علاقه اللي كتربط لا فريكونس مع لا بيريود. دونك حنا عندنا هنايا نقدر نلقى لا بيريود. دونك لا بيريود هي من هاد النقطه هادي، اما كتاخذ من اعلى قمه لاعلى قمه اولا كتبدا من هنا وكتكمل دوره ها نص دوره
وهنص دورة. إذا من هنا حتى لهنا هذه لا بيريود تي. دونك جوج مربعات يعني 0.05 زائد 0.05 هي 0.1 سكوند. دونك عندنا تي كتساوي 0.1 سكوند. إذا ان هي 1 على 0.1 سكوند، لأن لا فريكونس هو المقلوب ديال لا بيريود. هادشي غيعطينا 10 هرتز. 10 هرتز. Calculer la cellulaire V1 de propagation de l'onde à la surface de l'eau. هنا غادي نلقاو كيفاش غادي نلقى V كنلقاها انطلاقا من لا فريكونس اللي كاين عندك، وغادي تلقاها انطلاقا من لا لونغور دوند. دونك هاد السؤال هذا غادي نجاوب عليه هنايا. V كتساوي لامدا فوا لا فريكونس. اوكي، لامدا غنجيبوها من هنا، ها انتما لامدا غادي تطلع نص دورة وها نص دورة، إذا دورة كاملة هنا حتى لهنا. جوج مربعات كل مربع فيه 0.05 يعني المجموع ديالهم هي 0.1 متر. دونك لامدا هي 0.1 متر، وغادي نضربوها في لا فريكونس اللي هي 10 هرتز. اوكي، دونك غتعطينا شحال؟ غتعطينا 1 متر بار سكوند. 2. 4. Recopiez sur votre copie le numéro de la question et écrire la lettre correspondante à la proposition vraie. L'élongation du point M en fonction de l'élongation de la source S. ديما من هاد السؤال ملي تيتحط كيفاش كنجاوبو عليه؟ كتكون عندك YM تساوي YS. هما بداو ب M دونك حيت هي اللي كاينه هنايا. حنا كنعرفو شكون اللي غادي يسبق اصلا في الموجب، كيبدا لا السورس هو الاول، يعني بما انهم قلبوهم سبقوا ام يعني خص تكون ناقص. هذه فكره عقلوا عليها. هنا بادين بام اذا ام اس، وحنا خاص يكون عندنا اس ام لان لا السورس هو مناش كتنطلق الموجه، اذا هنا مقلوبين دونك اوتوماتيكمون تكون ناقص. كون داروا هنا اس وهنا ام هنا غتكون فيه زائد، دونك مباشره بما ان بادين بام هذه ما كايناش وهذه ما كايناش، بقاو هادو اللي فيهم ناقص ناقص. دونك هنا موان طو هو التاخر باش بدات الحركه ديال النقطه ام من بعد او من بعد اس باردون. دونك طو من خلال الشكل لو دوكيمون ا هي 0.1 وبالتالي لا ريبونس جوست هي هذه. اوكي، ندوزو دابا لا كيسيون 3. La question 3, on interpose à la surface de l'eau un obstacle muni d'une ouverture de diamètre L est égal à 8 cm. L'onde produite à la surface de l'eau par la source se propage après avoir traversé l'ouverture. Quel phénomène peut-on observer lorsque l'on traverse l'ouverture justifiée؟ مباشرة ملي تيقول لك واحد الموجة جاية ولقات واحد لوبستاكل وفيه واحد الفتحة صغيرة الديامتر ديالها مثلا هنايا بعض المرات كيعطيو هنا سموها ال، يعني باش يعرفوا الانسان واش غير حافظ ولا فاهم. يعني اللي فاهم ما تبرصوش ال واخا يديروا هنا حتى زد. المهم انا عارف الديامتر هو ديك لا فونت ولا هي ديك لوفيرتور الصغيره. دونك هنا كاين الفينومين فوالا. دونك الفينومين مباشره هي الديفراكسيون. غير لا جيستيفيكاسيون علاش؟ حيت الديفراكسيون تيوقع في حاله وحده ملي تيكون عندك هاد الديامتر هذا كيكون صغير من لا لونغور دوند ديال ديك لوند او يساوي. اوكي، ملي تيتحقق عندك هذا الشرط هذا يعني لو ديامتر اي انفيريور ا لا لونغور دوند. مزيان، نشوفوا دابا لا لونغور دوند شحال لقينا فيه و ال شحال لقينا فيه. عندنا ال هي 8 سنتيمتر، نحولوها للمتر بالضروري 0.08 متر. لا لونغور دوند نشوفوا السؤال السابق اللي جاوبنا فيه على لا لونغور دوند فينا هو هنا قلنا حسبنا لا لونغور دوند هنا لقينا فيها لامدا هي 0.1 متر، حيت هنا عندك المتر 0.1 متر. دونك لامدا هي 0.1 متر. دونك كيسكو فو غوماركي كنلاحظوا بان ال فعلا صغيره من لامدا. اوكي، دونك اون فا اوبسيرفي donc le nom de phénomène, quel phénomène peut-on observer lorsque l'on traverse? Quel phénomène? Le phénomène de la diffraction. Ok? Le phénomène de la diffraction. Donc le jawab هو phénomène
de diffraction car L est inférieur ou égal à lambda. OK. donc احنا جاوبنا على السؤال 3-1. هذا السؤال 3-1. ندوزو للسؤال الموالي اللي هو سؤال 3-2. نجيو هنايا 3-2. Déduire la longueur d'onde lambda 2 et la célérité de propagation V2 de l'onde au-delà de l'ouverture. يعني ملي كدوز ديك الموجة من l'ouverture شحال غادي يكون عندها لامدا شحال غادي يكون عندها لا فيتيس. لامدا 2 تساوي لامدا 1 و V2 تساوي V1 حيت الموجة اللي كتكون قبل لوبستاكل والموجة اللي كدوز من لوبستاكل عندهم لي ميم كاركتيرستيك. اوكي حيت انا قالك اصلا استنتج هذا تقول ليه tout simplement l'onde après l'obstacle et avant l'obstacle et les ondes avant l'obstacle ont les mêmes caractéristiques. ok عندهم les mêmes caractéristiques. ما طلبوش منا لي جيستيفيكاسيون دونك ما نكتبوش. سؤال 4. la question numéro 4. le haut-parleur du dispositif 2. d'abord on a le dispositif numéro 2 émet des ondes sonores de fréquence N2 est égal à 10 kHz. Les ondes sonores produites peuvent-ils se propager dans le vide justifié? واش les ondes sonores يمكن ليهم ينتشروا في le vide? Non, bien sûr, non. Non. أنا قالك justifié. car les ondes ou l'onde sonore est une onde mécanique. est une onde mécanique. وحنا كنعرفوا لي زوند ميكانيك ما كينتشروش في لو فيد. اللي كينتشر في لو فيد هما لي زوند لومينوز. est une onde mécanique nécessite un milieu matériel. كتحتاج واحد الوسط مادي matériel pour se propager. لكي تنتشر pour se propager. دونك فاش كيكون مطلوب جيستيفيكاسيون كنكتب عليكم، فاش ما تكونش مكتوبه فقط كنقولوها شفويا. سؤال 4-2. Les ondes sont captées par deux microphones. هنا راه باش تعرفوا علاش كنهضروا، راه كنهضروا على الصوره الاولى. هاد الصوره هذه هنا علاش كنهضروا. اوكي هنا فاش كنهضروا لوند سونور سولونا واش يمكن لها تنتشر في الفيد. دابا كيهضروا على هاد لي دو ميكروفون. اوكي نكمل. Donc 4-2. Les ondes sont captées par deux microphones M1 et M2 qui occupent la même position. Les courbes visualisées sur l'écran de l'oscilloscope apparaissent en phase. Donc les deux points M1 et M2 sont en phase. Lorsqu'on déplace M2 par rapport à M1 d'une distance D est égale 34 cm, les deux courbes observées à l'oscilloscope apparaissent à nouveau en phase. من بعد ما بعدنا M2 على M1 بواحد المسافة ديال 34 سنتيمتر، عاودوا رجعوا دوك لي كورب اون فاز، ثاني رجعوا اون فاز بوغ لا ديزيام فوا، يعني بقينا كنبعدو المرة الأولى الثانية 10 ديال المرات. déduire la célérité de propagation du son dans l'air. هنا بغاو لا célérité، ديما لا célérité هي لا فيتيس. اوكي لا célérité هي لا فيتيس، لكن خصنا نستافدو من هاد دي فوا وهاد المسافة M2 M1. دونك عندنا M1 M2 هي هاد المسافة هي دي. ملي كيقولك 10 ديال المرات يعني 10 لامدا، 10 لامدا. اوكي الوغ دابا غادي نحسبو لامدا. دونك لامدا كتعطينا لا ديستونس اللي هي 34 fois 10 à la puissance moins 2 متر divisé par 10 تساوي 3,4 fois 10 à la puissance moins 2 متر. لقينا لامدا. دابا غنحسبو في اللي هي لا سيليريتي كتساوي لامدا فوا لا فريكونس. لا فريكونس راه عطاوه لينا ديال لوند سونور، ها هو N2. شفتو لي زوند سونور دو فريكونس N2 10 كيلو هرتز. tout simplement. donc application 1 N2 application
numérique, V est égal à 3,4 fois 10 à la puissance moins 2 fois 10 كيلو هرتز، يعني غتحولها تضرب في 10 على puissance 3 باش تولي الهرتز. من الكيلو هرتز للهرتز كتضرب في 10⁻3 يعني تضرب في 1000. اوكي، هادشي كيساوي، راه ساهل في الحساب، هادشي ما صعيبش. دونك 3 ناقص 2 هي 1، 1 في 10 هي 100، و100 مضروبة في 3.4 هي 340 متر باغ سكوند، وهذه هي لا فيتيس la célérité de propagation du son dans l'air. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي هذا، واخا جاوبنا عليه بسرعة. إلا كان شي سؤال مرحبا في التعليقات، ونلتقي في فيديو جديد بحول الله.